تحياتي لك. تكتكني. الصراحة مشكشك. مخدر وخليت، شو راح تسوي لي؟ هلو، هاي شنو؟ هاي شنو هاي؟ راحن. هاي شنو هاي؟ السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله خيركم وبعض وياكم حلقة استقيه ورهيبه. طبعا شباب، اليوم جاكم فيديو memes، ان شاء الله ربي يعجبكم، فلا تنسى تنزل خلي like، اشترك بالقناة واشترك، وايضا تابعنا على بعض ال series اللي نزل فيها فيديوهات حلوه. اخر شيء نزلت فيها رعب، طبعا هنا نزلت رعب ويا كمال واسو، لكن للاسف الفيديو ما جاب مشاهدات قويه، فراح تخلوني بعد ما نزلت. اذا تريد تدعمني على هيك محتوى حلو في رعب كذا، فهذا الفيديو دا اشوفه قدامك هذا هيا الحلو عيدك، تنزل بالوصف تلقاه، ادخل على الرابط شوف انه شوية من الفيديو حتونس بيه، ترى اوعدك بيضحك حلو، فادعمنا شوي، المشاهدات شوي نزلت، فما طول عليكم، راح نبدا الفيديو مالتنا. طبعا حسب ما افتهمت انه بنهاية الفيديو اللي سوى لي الفيديو مو حدا ولد لاخ، قال لي ابو عطان مخلي لك مقطع رعب بالاخير ورعب حقيقي بكاميرات مراقبة، شنو الموضوع؟ خلينا نشوفه، فشوف الفيديو وتونس. 3 2 1. سوي mention لصديقك ولا تقول اي شيء. Emotion. لا لا، تخبل. هاي الدكان إلك؟ طبعا الي. إلا. بس هي دكان الي، لسه عندي كمان محل بس زاحف. ولسه إيه. عندي كمان 3 مخازن، وعندي بيتين، وعندي فيلا، ولسه عندي 4 سيارات و3 شاحنات، ومستعد للزواج. معك الآنسة سلمى من الضريبة. معك مسيلمة الكذاب. قلبي قال لي انت حياتي، وهي مش عارفه انه حياتي خرا. سلم على الشهداء اللي اوه، عطية عطية. الفرق بين الغني والفقير؟ ما شلون يورق بال لا قوية. شنو تضبط علي؟ هو أنا ضابط حوك. ورتبة على الشكف من زودي حطيت. علي بن ابي طالب يقول لك عندما من أنت؟ وكان أبو عامر يقاتل بن في الجف. صفين، إيه؟ عندما حانت الصلاة ماذا يصنع؟ يتوقف عن القتال؟ إيه؟ مشكلة. لا. ماذا يصنع يا ترى؟ ألقى السيف وذهب يصلي. السيف بدأ يقاتل لوحده. لوحده. إيه، لوحده، يقاتل لوحده، إلكتروني موجه كمبيوتر. اخوي انت حكيت لي تعال على الخاص، وبس السعر حكيت على الخاص. بتحكي لي رن علي عشان تحكي لي عن السعر. احنا مش اصدقاء ولا اصحاب، انا مواطن يرغب في شراء سلعة منك. والله ليش صدق. الغموض؟ جماعة ثم الرد السعر على على الخاص. الخاص. رن علي. ليش بتحسسني انك بدك تحكي لي تحليل نتيجة الايدز؟ وين الفكرة التسويقية بالموضوع؟ قاعد بتبيع لكل واحد سعر معين حسب صورة بروفايله، إذا انه هبيلي ولا لا. قاعدين بنروح على محلات كبيرة بيكونوا كاتبين سعر أي منتج. عمري ما سألته وقال لي تعال ندخل على المخزن أقول لك عن السعر. الحياة بسيطة على فكرة، لا تحسسني إنك بدك تتحرش فيه. لما تكون دارس الوضع صح. سلم على صاحبته وعلى الثانية. أيوة أنت معلمنا منك تتعلم. صدق معلم. لك شنو أنت؟ أبو عظامة مصدوم. ايش دا يسوي؟ ايش دا يسوي؟ اي والله تحياتي لك صدق. تكتكني. الصراحة مشكشك. مخدر وخليت، شو راح تسوي لي؟ هلو، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ راحن. هاي شنو هاي؟ يا عراق. من اكون انثوية بس الجبار من اريد اصير انثوية بس الجبار اللي بداخلي ما يسمح لي. والله صدق. لما انا قاعد بالكورنر والناس بالاغاني دا يرقصون الجماعة يبغوا عليهم. اي هلا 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 اي هلا هلا رضا رضا اي. هذا مسوي نفسه الشيخ وسايقه عليهم ويقول لهم اطلع الجن. انا متاثر بكول اوف ديوتي. الكراب ما سواها. ما. لما انت قاعد لوحدك بالبيت когда осталась один дома. فضاحي. الحب ليس خيار بل طماطم، وإذا خانتك العشرة جرب التسعة، وإذا أرهقك التفكير في شخص معين ففكر في شخص مربع، وإذا أردت أن تحلق إلى الفضاء فأنت مجرد أحمق لأنه لا يوجد حلاق في الفضاء. لا تترك هذه الحكمة واقفة عندك بل جب لها. سبع كلاب. سبع. سبع كلاب عليه. وحدك؟ اي وحدي انا. سبع كلاب. يا اي. ايه. اضرب هذا يجي ذاك، اضرب ذاك يجي هذا. شلون ضربتهم؟ شلون التمن عليك؟ عليه شلون الستة بالتمييز. Oh shit، اوه قوية. قلت لك انا ما بغيتش ندير شي حاجة ديال الحرام. ما اريد حرام، كل اكل بالحلال عشان عمر. عرق الجبين؟ هاي بنت مش طبيعية، مش طبيعية يا زلمة، هاي بتتعاطى كنادر يا زلمة، عملت لي block عشان صارت تصلي يا زلمة. ايه قسما بالله عملت لي block عشان صارت تصلي يا زلمة. شو يا زلمة، لا قزازة خمرة. هاي البنات هيك تريد تعوف واحد تقول له والله بدي اصلي. انا نصيحة، تاخذون جوازاتكم وتطلعون تنتشرون بالعالم حتى نصير مضحكة لأمة. خلي الكيكي تنفعه، اجوا الشرطة بدها ترقص، اجوا خلي في دقيقة راح تنسجن حبيبي، يلا تعال تعال. عبود، أنا بدي أحكي لك شيء. هلا. أنا معجبة فيك وأنت معجب فيني؟ لا. طيب آسفة، bye. لا تعي تعي، ما سألتيني إذا كنت عم أمزح ولا لا. عم تمزح شيء؟ لا. اوه هالاغنية منتشرة هواي. لما تدفع مهرك 30 مليون وتموت بأول يوم. اس من جانا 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 العب غيركم انا غيركم. السلام عليكم. Muslim. Pray five times a day 'cause I'm مسلم. 'Cause I'm a Muslim. Sunni, Shia, and I'm just a Muslim. Don't buy building 'cause I'm a Muslim. I love Muhammad 'cause I'm a Muslim. I love Jesus 'cause I'm a Muslim. شنو هاي؟ سيارات اللي حيدر حيدر حيدر. ولي هم يجيبونه صغير يقونه جاي. امك ليش ما تقعد ويا ابوك؟ ابويا اذا قعد وياه. انت شنو؟ من الصبح لليل ذابح بالك على الدرب. اوه بس هذا المقطع اللقاء حقيقي. لو خطير، رعب الرعب. اوه هذا جني. Go away! Go away! Why do you want him? No! Go away! No more! Go away! Go away! I'm serious! Go away! Leave us alone! Leave us alone! Leave us alone! Zina! We are not scared! What is this? What's happening? I'm making video on the show. تخابر منهم؟ تخابر جني ثاني يعني مدفتي. ديم شلوا بملابسها. مشلبين بالبيت ما يطلعون. ديم انا احاول اشوش شوي عمود لي يسوي لنا سالفة ما ادري شلون. المهم ما اعرف هذا المقطع كان حقيقي مصطنع، بس ما ادري اشك انه هذا مصطنع لان المرة كبيرة بالسن وكاميرات واضحة، كاميرات مراقبة، فممكن خلوها بعد ما صارت هاي السوالف. المهم بالنسبة لمقطع الفيديو الكامل ما تحشيش، والله مقاطع حلوة خفيفة لطيفة، ان شاء الله ربع عجبتكم. لا تنسى تخلي like واشترك بالقناة، اشوفك ان شاء الله فيديو جديد. Bye bye. ولا تنسى مشاهدة آخر 4 مقاطع.